السلام عليكم، مرحبا بكم. كما تشاهدون في العنوان، اليوم سنحاول شرح أصل ومعنى مصطلح الزواف. هذا المصطلح الذي انتشر بكثرة في وسائل التواصل الاجتماعي تحت معنى عملاء فرنسا أو الحركة. وهناك بطبيعة الحال من يشكك في التسمية ويدعي أن فرنسا اخترقتها للتفرقة بين الجزائريين. لهذا سأعرض عليكم هذا المقطع ثم أعلق عليه. شاهدوا. Mais qui a inventé l'expression faire le zouave? Un soldat qui s'habillait de manière excentrique. Après la conquête de l'Algérie en 1830, l'armée française recrute des Kabyles. La plupart sont originaires d'une tribu montagnarde, les Zouawa. Leur uniforme est un festival de couleurs. Une culotte bouffante rouge garance, une chéchia à glands en feutre rouge, un turban vert et une ceinture bleue ou blanche de 3 mètres de long. Inutile de vous dire qu'on les remarquait de loin. En français, les Zouawas sont devenus les Zouaves, et vers 1880, l'expression faire le zouave désigne les gens qui se font remarquer par leur extravagance. Un comble pour les militaires. كما شاهدتم في المقطع، فمصطلح الزواف أصله زواوة، وهي قبيلة بربرية قبائل اليوم تعيش شرق العاصمة الجزائر. انضم أبناء هذه القبيلة إلى وحدات المشاة في جيش الاحتلال الفرنسي سنة 1830. كان يتميز جنود الزواف بلباسهم كذا الألوان. تحول اسم الزواوة إلى الزواف، ربما بسبب صعوبة النطق أو ثقل الكلمة على اللسان الفرنسي. تغير أيضا معنى المصطلح. هذا لا يهمنا اليوم، ما يهمنا هو الحقيقة التاريخية. إذن فالزواف هم حقيقة وليسوا خيال أو أسطورة. دعونا نشاهد أيضا هذا المقطع ثم نواصل التعليق. A, B, syllabes, métaphores, grammaire, W, hypothèse. J'estime que tu t'exprimes et t'exprimes exécrablement. Y et Z. Ah, le superbe mot zouave. On a l'impression, en le prononçant, que l'on fait le zouave. Il s'agit d'un emprunt tardif, début du XVIIe siècle, au berbère Zouawa, nom d'une tribu kabyle dans laquelle on recrutait des soldats. Le terme a été adopté en 1831 pour désigner les soldats algériens d'un corps d'infanterie indigène, puis les soldats français de ce corps. Le zouave est un personnage familier de l'armée française du XIXe siècle. Il avait la réputation d'être courageux et intrépide, d'où l'expression « faire le zouave » qui signifiait à l'époque « faire le fanfaron ». L'armée française n'emploie plus de zouave. L'expression est restée, mais en changeant de sens. La fanfaronnade est devenue l'excentricité, aidée sans doute par l'uniforme, cette culotte de zouave, bouffante, froncée sous le genou, serrée à la jambe, qui pouvait sembler quelque peu excentrique. Faire le zouave aujourd'hui, c'est faire le pitre, un drôle de zouave. كما شاهدتم في الفيديو الثاني، إذن الزواف هي حقيقة موجودة، حقيقة تاريخية. الزواف هم جيش من الخونة العملاء البربر الذين شكلوا وحدات المشاة وانضموا إلى جيش فرنسا لمساعدة الاستعمار الفرنسي في احتلال الجزائر واستعباد الشعب والسيطرة على مقدرات الوطن. وليس هذا فقط، فهناك كتب تؤرخ إلى أن جيش الزواف شارك مع فرنسا في قتال المقاومات الشعبية في المستعمرات الفرنسية خارج الجزائر. نحن بطبيعة الحال لا يهمنا معنى الكلمة الآن ومدلولاته، تغير معنى الكلمة بتغير اللغة الفرنسية وهذا ليس من شأننا. نحن هنا نناقش حقيقة تاريخية التي يريد الكثير من الناس، بالأخص البربر منهم، بربر الزواوة القبائل، يريدون إخفاءها وتزويرها. وأكثر شيء يدهش أنك تجد البربر يقولون نحن من حرر الجزائر. لا أدري كيف حرروا الجزائر، ومع النقيض من ذلك انضموا إلى جيش فرنسا لاستعمار الجزائر ويقولوا حررنا. لا أدري كيف حرر، ربما حرروها
حررونا من أنفسنا، يقدمون إلى فرنسا الاستعباد. المهم الآن أمامكم كما تشاهدون هذا قاموس لاروس، هو قاموس فرنسي إلكتروني، قاموس شهير شهير جدا، يحوي تقريبا على كافة المفردات الفرنسية. وهناك نسخة ورقية نقوم بتشغيله، نكتب الكلمة. هذا يعني لتأكيد المعنى فقط، يعني كما تشاهدون اسم مذكر. هنا أصل الكلمة برغر زوافا، المفروض أن زواوا وليست زوافا، لكن المهم نون دون تريبو كابيل، اسم قبيلة من القبائل، قبيلة كابيس معناها القبائل بربر. نشاهد المعنى، هذا معناها مقاتل في المشاة الفرنسية الأفريقية، شيء من هذا القبيل. كما شاهدتم في المقطع الأول والثاني الزوار هم العملاء الخونة البربر. نحن لا نقول أن البربر جميع البربر خونة، ولكن نقول أن جزءا منهم كان عميلا لدرجة أنه قاتل إلى جانب فرنسا منذ اليوم الأول للاحتلال الفرنسي للجزائر، يعني ليس بعد مدة من الاحتلال، في اليوم الأول، يعني خيانة من اليوم الأول. المهم أرجو أن لا أكون أطلت عليكم، وأرجو أن يكون الشرح وافي وكافي. لمن يريد الاطلاع أكثر سأضع لكم رابط أسفل الفيديو، فيه الكثير من المعلومات، فيه الكثير من الكتب، يعني أدلة من كتب فرنسية مؤرخة، كتب قديمة وليس جديدة، هي بصيغة PDF لمن يريد الاطلاع أكثر. هي على كل حال حقيقة تاريخية مغيبة عن من طرف الإعلام الجزائري، وليس إعلام شريفا ولا نزيها ولا موضوعيا، هو إعلام مسير عنيف أغلبه في أغلبه، والنصف الآخر تجد إعلام تافه يلتفت إلى صغائر الأمور وأمور تافهة يعني لا فائدة منها، والقضايا الجوهرية مغيبة. لمن أراد الاطلاع أكثر كما قلت لكم سأضع لكم رابط أسفل الفيديو. أرجو أن لا أكون أطلت عليكم، أرجو أن أكون قد أفدتكم ولو بجزء بسيط. شكرا لكم وإلى اللقاء.